ما ناسيك بس والله الظروف هواي، واحس باثنين هن مشتاق ومقصر. انا لو عايفك ما كان افز بالليل واشبك صورتك واثنين نجمر. انا باصعب ظرف مريت وانت تقل متغير، شلون انساك؟ احبك من الابهر واعبد السواك. لو شمرة فراش البي مرض يعدي شمروني ولا فرقاك. لو ماي ترشمي وراي الصبح من اطلع يلمونه ويغسلوني ولا فرقاك. تريد تعرف بي شلون كان جفاك؟ كان ممدد بسديه وهل من حالتي ملوا عدل وتعاملوا عد راسي ويدفان وعلى الفاتحة اتفقوا كل ذن ولا فرقاك. ما ردت اموت عليك اموت وياك. الله الله عليك.